Bonsoir les amis, j'espère que vous allez bien. Une nouvelle vidéo, mais à المرة qui concerne les personnes qui font des présentations sur l'outil PowerPoint. En fait, il y a un site qui est très intéressant qui propose des slides gratuitement. يلا خليكم معنا ما تمشوا فين. Et ben voilà, le site s'appelle allppt.com. Mais en fait, اللي درتو allppt.com ما غيعطيكمش. نورمالمون خصكم ديروا هذا لو لين هذا باش يقدر يعطيكم. En fait, انا غنخلي لكم في لو لين دو ديسكريبسيون. En fait, le site على ما قريت ce sont des Australiens, il est d'origine d'Australie. هما اللي كيديروا هذا الديفلوبمون هذا. Qui est proposé des templates ديال PowerPoint, les diagrammes, tout ce qui est en relation مع design ديال PowerPoint. هنا كاين لي كاتيجوري، كاين all PPT كاع لي كاتيجوري اللي كاينين، l'abstract, business, computer, education, medical، كاع لي تيم مخصصين بكاتيجوري ديال PowerPoint. انا عزلت business. هانتوما كيفاش كتشوفوا هما لي سلايد qui le propose. Alors la majorité des sites qui proposent 1, 2 ou 3 ou 4 slides كاع au maximum. Mais هذا je parle de 48 slides، يعني une présentation كبيرة كتقدر تاخذها gratuitement و غتقدر غير تموديفيها بلا بريزونطاسيون اللي عندك، كتموديفيها بالكتابة ديالك اللي تانتيريس و تبريزونطيها، يا با دو بروبليم. On va voir. ناخذ par exemple هاد everyday earth day PowerPoint templates. كنكليكيو عليها باش نتيليشارجيوها. لا باج كتغوديريجا ديريكتومون لهاد لا باج، كتعطينا لي زانفورماسيون على لا بريزونطاسيون اللي عزلنا فيها 48 سلايد. كنهبطو لي سكرين شوت كاع لي سلايد اللي كاينين كتعطينا فكره عليهم، وباش نتيليشارجيوها كنهبطو لهاد لو لين هذا. ها هي click here to download these templates. تيليشارجمون راه ما كاينش حتى 2 3 حتى 10 سكوند كاع الا كثرات. ها هي تيليشارجات عندنا، كنديرو افيشي الدوسي. ها هي بريزونطاسيون كامله كتولي عندنا ما بين يدينا فيها 48 سلايد. هاهي كتكون préétablie مصوبه مقاده. vous n'allez qu'à mettre qu'à modifier et mettre vos textes, c'est tout. على la présentation مثلا هيا كنجي بان سول كليك كونترول ا كندير موديفيكاسيون اللي درت هشام ديزاين. هشام ديزاين تبدلات كتبات. نمشيو هنا كاين بزاف ديال البريزونطاسيون كيديروا هنايا. on peut mettre des photos كما كتشوفوا un seul clic il n'y a pas de problème. واللي عجبني فيه انه totalement gratuit. ما كاينش شي حاجه اللي كاين d'autres sites كيعطيوك une présentation ولا دو اللي تقدر تيليشارجيها في نهار واحد. ما هذا vous pouvez télécharger autant que vous voulez، ما كاينش مشكل selon le thème اللي bien entendu اللي عجبكم نتوما. ها هي bref présentation. ها هي la même chose عاوتاني هنايا ils sont préétablis. كدير الفوتو ديالك هنا، فوتو ديال présentation اللي بغيتي. les textes bien entendu ils sont modifiables.
هانتوما كيما كتشوفوا كنونجستريو وهي البريزونطاسيون ديالنا واجده. دونك سهله مهله ما كاينش مشكل. انا جو ريكوموند دو بيرسون كي فات دي بريزونطاسيون في باوربوينت. انا عارف ميم كندير لا ميم شوز، عارف انه الا خديتي ان باوربوينت بروت شحال كتمحن باش دير شحال من سلايد، غير واحد 2 ولا 3 سلايد ولا 4 سلايد راه سا بو تو بروندر ان طون فو. داكشي علاش اللهم هاد لو سيت هذا ça va vous faciliter la vie à 100%. Voilà. وهنا في الاخر نسيت ما قلت لكمش كاين دي بريزونطاسيون كي سون بيان ترافايي الصراحه، معمولين مزيان، شي حاجه كي زعما تحطها بروفيسيونيلمون بارلون تحمر لك وجهك صراحه. وهنايا كاين ce qu'on appelle des tables à outils, كاين des présentations صغيرة que انك تكليكي و tu peux l'utiliser في d'autres feuilles. les icônes تقدر تيليزيهم في chaque présentation الا بغيتي ديرها نتايا. تقدر تهزها بحال هكا، نمشيو مثلا لهاد البلاصة هادي ها هي كونترول سي كونترول في انت هزيتها. Et on peut même changer de couleur bien entendu، نقدروا نديرو بزاف د الحوايج. هانتوما كيما كتشوفوا احنا بدلنا كولور كوريسبوندونت مع لا بريزونطاسيون ديالنا. Donc voilà, c'était tout. Une brève présentation على هادشي ديال PowerPoint. هاد لو سيت هذا راه لي بيان، نتمنى انكم تدخلوا ليه وتريكومونديو لصحابكم والناس اللي خدامين معكم. allppt.com. Et ben voilà, je vous remercie, je vous souhaite une très bonne journée, très bonne soirée. Là encore.